الشهيدة بإذن الله ندى شرف الدين. طلعت على يد نوف. طالتها عصابات الأسد. الله أكبر عليك يا بشار. عصابات مسلحة راح تجيب أكل لأولادها. الله أكبر عليك يا بشار، الله يقرف عمرك يا بشار. شهيدة بإذن الله. حمص باب الدريب. 6 2 6/2/2011، حمص باب الدريب. 2012. الحمد لله يا رب، الحمد لك يا الله.